إذا تحية مجددة لكل الحرائر والأحرار وكل المواطنين المغاربة الغيورين على وطنهم وعلى كرامة شعبهم، سواء تواجدوا داخل التراب الوطني أو لا خارجه، طالما يحملون الهم ويحملون الغيرة في قلوبهم وفي أنفسهم على وطنهم، ويتمنوه وطنا حرا تسود به العدالة والكرامة وحق المواطنة. متابعة للمداخلات التي تساهم في تبليغ أو إبداء الرأي الحقيقي والصورة الحقيقية للنظام السياسي المغربي المعروف باسم دار المخزن، أواكب هذه الحلقة. أنا أسجل أيضا بالمقابل بالموازاة تنسجل حلقات ديال قررت ندير على شكل برنامج سميته بثقف نفسك، وخصصت له جوج الحلقات الأولى حول العلمانية فقط للتوضيح، هو من أجل الثقافة ومن أجل التضارب الثقافي ولا ذاك التحفيز حول البحث. لا أشجع لست هنا في بصدد أنني تنشجع العلمانية ولا هذا. أنا شخصيا أؤمن بالمجتمع المدني العلماني، ولكن هو فقط من أجل التوضيح، يعني المفهوم، لأن كاين مغالطات تنحاولوا نبينوا شنو هي الصورة الحقيقية، وكذلك الكرونولوجيا ديال التطور التاريخي ديال العلمانية منذ ولادتها بحوالي 3 القرون قبل الميلاد. ولكن هذيك بالموازاة ثقف نفسك هي منفصلة على هاد الفيديوهات. هاد الفيديوهات هادو هما فيديوهات ديال التعبئة وديال التوعية، مواكبة منا لما يحدث بالمغربي من مخاضات، ومواكبة منا أيضا للتعريف بالأزمات التي هي أزمات ناتجة عن أزمة النظام السياسي بالمغرب في شكله البرجوازي المتوحش المتحالف مع الفيودالية العتيقة في شخص الملكية، ويكونون بأنفسهم مجموعة من العائلات تتحكم في خيرات الوطن وتتحكم في مصير الوطن وتستنزفه وتعاقب كل من يطالب بحقه ضدا فيها، وهي تسمى الكومبرادور، ولا هذا الطبقة الأوليغارشية تتحالف في شكل كومبرادور. على أي هذا ماشي هو الموضوع ديال اليوم. الموضوع ديال اليوم أنه موازاة لما شفناه مثلا الأخبار اللي راجت مؤخرا، هي مثلا المساعدات اللي قدم المغرب، يقولوا أنها مساعدات، يعني احنا ما تنعرفوش هذاك الشيء، هذاك واش رشوة من أجل شي حاجة، شي عملية ديال التهريب، ولا هو رشوة ديال الفلوس اللي تغسيل تتسمى الأوروغواي راه خدات داك الفلوس، هي داك الفلوس غير تتغسل. هو واحد في الباراغواي عفوا تياخذ عليها لا كوميسيون ديالو وتيديروا البلونشيسمون ديال دارجون، ولا هذا ماني لاندرين كما تيسميوه الامريكيين. ولكن حنا المهم غنواكبوا في هذا السياق. في هذا السياق هذا قالوا هذيك الفلوس انها تعطات للباراغواي من اجل تنميه القطاع ولا البنيه التحتيه ديالها لمجال الصحه. حنا نتحدثوا مثلا اليوم غنشوفوا حنا المغرب هذا وغنتحدثوا عليه باش نعرفوا حنا واش حنا مؤهلين اننا نعطيو للناس الفلوس، بينما حنا يعتقل ويقتل الإنسان حينما طالب بمستشفى لعلاج السرطان بالحسيمة. على هذا الموضوع هذا استنزفناه ووضحناه، ولا زالوا المعتقلين الأبطال راهم باقين تيداو، باقي الاعتقال مستمر إلى آخره، وتجاهل تام من طرف هذا الملك المفترس لمطالب الشعب المغربي، بل وتجاوز منه أنه تيهز الفلوس اللي تيقول ما عنديش للناس ديال الحسيمه باش نبني لكم سبيطار، وما تيقولش تيقول ما عنديش باش نبني مدارس للناس ديال الاطلس، وتيقول ما عنديش باش نبني باش نحدث مناصب ديال الشغل بالمغرب للناس حملات الشهادات والناس حملات الشهادات التقنيه والشهادات الجامعيه والشهادات العليا. تيهز هاد الفلوس هذه وتيعطي منها للباراغواي، منها المالي، منها الكونغو، منها السودان، وتيهزها وتيزيد يدير اسفل ما اسفل يمكن ان يقوم به نظام سياسي، هو انه تعطيها للزوايا الصوفيه، وكاننا في العصر الحجري حيث نبارك ونقدم القربان للزوايا الجاهله التضليليه هذه الغيبيه المنافقه باش تدير لنا البركه وتدعي معنا. يعني هذا الملك ديال محمد السادس هذا اثبت على انه اكبر نذل واكبر لص واكبر مجرم، اكبر سفاح واكبر ديوثي عرفوا التاريخ ديال الملوك في المغرب، اكبر جبان.
اذا ديال الاستمرار. حنا غنشوفوا مثلا، غنعطيو مثلا هذا الملك هذا اللي تنهضروا عليه، غنرجع لهذا نفس هذا الموضوع هذا. احنا مثلا التقرير ديال الصحه ديال المغرب الصادر رسميا، الارقام الرسميه والتقرير ديال صندوق النقد الدولي الذي هو يتحكم في مصائر الدول مثلا التبعيه الذيليه بحال هذه المغرب، تيقول لك بانه المغرب تينفق تقريبا 5%، راوند 5% من جي دي بي، غروس دوميستيك برودكت، هو انه ذاك الدخل العام السنوي ديالو 5%، بحكم على انه الجي دي بي ديال المغرب حدد ب 105 ديال المليار ديال الدولار في السنه ديال 2016. اذا تعطينا هذا الرقم هذا تقريبيا هو واحد الخمسة ديال المليار. هاد الخمسة ديال المليار ديال 5 بليون دولار اللي تيقولوا انهم تنفقوها، يعني داخل فيها البنايات، التجهيزات، الاطباء، الممرضين، الاساسات الحبس، السيارات الاسعاف الى اخره، هذا كله داخل فيها. بينما هذه عندما نوزعها على المواطنين تتعطينا بانه تتعطي لكل مواطن ديالنا، باش نعطيو الرقم بالضبط، هذه الى قسمناها على ما يقدر هو عدد ديال الساكنه، تتعطينا انهم تينفقوا تقريبا 116 دولار من على كل مواطن سنويا من اجل الصحه. اوكي، هذا تكلمنا عليه. هذا تقرير ديالهم هو. بالمقابل مثلا تنشوفوا بانه اللي كنت تحدثت عليها من قبل، وهو ماذا يكلفنا تكلفنا القصور الملكية وهواياتها في تربية الحيوانات الآلفة الباهظة الثمن، واللي تتكلفنا غير في التغذيات ديالها ميزانيات. يعتبر لحد الساعة على أنه ما يناهز 300.6 المليار ديال الدولار اللي تيكلفونا هاد القصور. انا ما نعاودش ندير نفس المداخله اللي فايت سبقت، كانت عندي مداخله درتها بالتفصيل، على عطيت التفصيل ديال ماذا يكلفنا القصر، كان بالجنيه الاسترليني. تنشوفوا بانه بالمقارنه مثلا حنا مع الانجليز، مع بريطانيا التي يكلف عندنا حنا هما، حنا تنكلفوا 11 مرة. ها هي Moroccan citizen pays the monarchy 11 times more than what an Englishman who is on average 13 times richer. أنا نترجمها. يعني التقرير ديال هذا التقرير المالي هذا هو أننا حنا مثلا، حيت العائلة الملكية تتعيش على حساب الشعب، تياكلوا من الميزانيات ديالنا ومن الضرائب ديالنا إلى آخره. وكذلك في بريطانيا، ولكن في بريطانيا حنا بالمقارنة مع الناس ديال الإنجليز، حنا تندفعوا للعائلة الملكية كمغاربة، مواطنين مغاربة، 11 مرة أكثر من داك الشيء اللي تيدفعوه النقالزة للأسرة الملكية ديالهم، مع العلم على أنهم on average بالمعدل العام ديالهم هما كل مواطن إنجليزي هو بالمعدل العام 13 مرة أغنى من المواطن المغربي. يعني هما 13 مرة أغنى منا، ولكن حنا تنخلصوا للملكية 11 مرة أكثر منهم. ماذا يعني هذا؟ يعني هذا أننا نحن فقراء 13 مرة، فقراء أكثر من هذاك ديال الإنجليز، لأننا تندفعوا 11 مرة من خيرات وطننا ومن ضرائبنا ومن عرقنا للأسرة الملكية، الشيء اللي تيجعل الأسرة الملكية ديالنا أغنى وتتكلفنا 18 مرة أكثر من ما يكلفه الأسرة ديال الملكية ديال بريطانيا، مع العلم كما قلت سابقا قيمة الملكية في بريطانيا وتاريخها وكذا إلى آخره. إذا هذا مثلا هذا هو الواقع بيناتنا. ولكن احنا في قطاع الصحة تكلفنا الملكية أكثر ما تنفق علينا الملكية من قطاع الصحة. احنا بالمقارنة مشينا عطينا الفلوس للباراغواي، احنا غنشوفوا مثلا كاين التقرير ديال المنظمة الدولية للصحة WHO World Health Organization حددت تواجد الأسرة مثلا، تواجد الأسرة لكل 1000 مواطن، هذا هو دار الإحصاء، عدد الأسرة الموجودة
الموجوده المتوفره في المستشفيات لكل 1000 مواطن اللي محتاجين لسرير، ماشي كل 1000 مواطن بما فيهم الناس اللي ما مرضش، لا، هادو 1000 مواطن اللي فعلا يحتاجون لسرير. مثلا في الباراغواي 2.4 الاسره موجودين لكل 1000 مواطن اللي محتاج، رقم زعما هزيل. ولكن اراك المغرب مراكو 1.6 سرير لكل 1000 مواطن محتاج لسرير. الدولة فيها 1.6 الأسرة لكل 1000 محتاجين للسرير، تتعطي الفلوس من أجل تنمية البنية التحتية ديال قطاع الصحة. الدولة عندها 2.4 فاتها ب0.8 تقريبا، فايتها بسرير زايد على كمالو لكل مواطن. واش شكون اللي خص يعاون الاخر؟ واش الباراغواي ولا هذا؟ هذا ماذا يعني؟ يعني لان كاين الشفاره، كاين الخونه هذه كاين تيخونوا منا وتيعطيو الغريب، ولا تيخونوا منا وتيمشيو يغسلوا داك الفلوس بطريقه تيسميوها هذا. اذا الا كان هذا هو الواقع ديالنا حنا، واننا حنا بالمقابل عندنا جوج حاجات. حنا النقالزه غنى منا 13 مره، غنى من كل مواطن انجليزي، غنى من كل مواطن مغربي 13 مره، 13 ضعف. ولكن حنا تنخلصوا الملكيه ديالنا 11 مره اكثر من النقالزه تيخلصوا الملكيه ديالهم. حنا هاد الجي دي بي، هاد الجروس دوميستيك بروداكت ديالنا حنا اللي هو تيبلغ في 2016 قال لك حوالي 105 ديال المليار ديال الدولار، ما تقريبا 24.3% منه هي تتجي من الضرائب. يعني اننا حنا تنهزوا من ديك من داك الجي دي بي، ولا حنا نقولوا هذا تقريبا غنقولوا عليها واحد، حنا ما غنحيدوا ديك الفاصله، غنديروا 24%. 24% غنديروا 24% من الجي دي بي اللي هو 105 الملاير ديال الدولار. يعني اللي تعطينا 25.2 تقريبا 25.2 مليار ديال الدولار اللي تتجي من الضرائب. و25.2 مليار من الضرائب ديال اللي تيدفعوها المواطنين المغاربه من عرقهم باش تدخل في الجي دي بي، في الجروس دوميستيك برودكت، المدخول العام ديال المغرب. وبالمقابل تنحصلوا ب 5% منها تتمشي قال لك الميزانيه ديال التطبيق. هذا مع العلم على انه في الواقع حتى ديك 5% ما كايناش، لانه حنا نشوفوا الارقام وغنشوفوا حنا مثلا شنو كاين شنو متوفر. قال لك المغرب باكمله، هذا المغرب بهذاك الحجم ديالو الكبير هذاك، وتقريبا 40 مليون وما يفوق نسمه. قال لك there are 5 university hospitals، كاين 5 ديال السبيطارات الجامعيه، هذه السبيطارات الكبيره، هذه واحد ديال الرباط، كازابلانكا، فاس، وجده ومراكش، و6 ديال المستشفيات عسكريه متواجده في المدن الكبرى مثل كازابلانكا والرباط ومكناس ومراكش، بالاضافه ل 137 سبيطار مستشفيات الصغار في القطاع العمومي. والقطاع الخاص تيوفر تقريبا 360 برايفت كلينيك خاصه، و9661 طبيب متخصصين في المغرب. 9661 طبيب في المغرب، 9661. باش عندنا الوقت. يعني اننا حنا تنقولوا لكل مواطن مغربي تجيك 0.0002 طبيب متوفر. بما يعني الا درنا هذه وضربناها في 10000 تعطينا 2 الاطباء لكل 10000 مواطن في المغرب. هذه ارقام ديال الدوله وصل بها التقدم لدرجه انها هي تهز الفلوس وتعاون تبني سبيطار للسودان وتبني سبيطار للباراغواي، بينما هي ارقام مهوله. اذا الخلاصه باش ما نطولش، الخلاصه هي انه تياخذوا فلوسنا وتيغتنيو وتيكلفونا ثروات طائله غير باش يعتنيوا بالقصور ديالهم والحيوانات اللي فيها. وهذا
وما تيعطيوناش بالمقابل، ما تيبنيوناش السبيطارات، ما تيبنيوناش المدارس، ما تينتجوناش فرص الشغل بحداث الاستثمارات، بتوفير فرص الشغل في القطاع العام والقطاع الخاص. اذا حنا شنو هذا النظام هذا شنو تيدير لينا حنا؟ هذا النظام هذا تينهبنا، هو متواجد تما من اجل اغتناء هو ديالو وينهبنا حنا، ومن اجل تلميع صورته ما عندوش مشكل يهز الفلوس ويعطيها لدوله اخرى في سياق انه قال لك تيخرج الزكاه ديالنا حنا عليه مرزقنا باش يعطيه للباراغواي. وتيجي واحد مخزاني ولا عياشي ولا هذا تيقول لي لا الله يزيدو. كيفاش الله يزيدو؟ اش الله اللي تيزيدو؟ راه تيزيد الراسو، راه هو تيهز وياكل، تيهبر منك وتياكل، ما احتاجش الله يزيدو، هو تيزيد لراسو. والفلوس تعطى للجماعات الصوفيه. ماذا تقوم هذه الجماعات الصوفيه؟ شنو دورها في المجتمع المغربي من غير تجهيله هو، تضليله هو، توفير طاعته المقدسه للحاكم. اذا الى متى نبقاو حنا بهذا الجهل؟ هذه الحلقه كانت قصيره هكا درتها من اجل هذا التنوير. هذا اعطى ارقام احصائيات، بقاش يجي واحد يبقى ينبح عليا. كاين الارقام والاحصائيات هنا ان المغاربه تيتخونوا تيتسرقوا يوميا، على كل ساعه، على كل دقيقه، على كل ثانيه، من طرف المالك وعصاباته. لا يمكن اخفاء ذلك ولا انكاره. اذا تحيه مجدده للاحرار والحرائر، وغيكون ملقانا في مداخلات اخرى من اجل الفضح ديال هذا النظام السياسي، وكذلك حلقه قادمه من سلسله ثقف نفسك اللي غتكون الجزء الثالث، واعتقد غيكون الجزء الثالث والاخير من تعريف بتاريخ بالعلمانيه وتاريخها، وغندوزو من بعد لتاريخ المغرب، وستكون تبدا حلقات حول التعريف بالتاريخ الحقيقي ديال المغرب، يعني منذ الانشاء ديال هذا الداينستي الجديده، وكذلك الصيروره التاريخيه ديالها من قبل اللي جات لنا هذا الشيء هذا، مرورا بما يسمى ما سمي بالحمايه، ومن بعد ندوزو نشوفوا نفهموا مزيان، ونشوفوا المعاهدات ديال فاس والمعاهدات ديال اكس ليبان، ونشوفوا التدخل ديال الولايات المتحده قبل الاعلان ديال الاستقلال الشكلي للمغرب، وكيف كانت الولايات المتحده تفرض رايها على فرنسا من اجل الخضوع لمحاورات مع دول شمال افريقيا اللي هي تونس والجزائر والمغرب. اذا الى حين نتقوى ونحرر الابطال ديالنا من الزنازين ديال هذا النظام الخزاني اللعين، اتمنىكم بخير، واتمنى لكم ان تحققوا عداله وكرامه ومواطنه كامله بدون قيد او شرط. والى اللقاء في مداخله قادمه.